الحمايه الوطنيه. Normalement انت ما تروحيش حتى ديري هكا الحدود، يعني باش الشعب ما يفوتش. لو كان مش هذوك المساكن واقفين يطيحوا الناس في الحفره يموتوا. اين انتم مسؤوليين؟ النواب سبعه راقدين. شوفوا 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 السيارات كيفاش تعوم، شوفوا السيارات كيفاش تعوم الامطار. ها طيب السيارات تاعهم دوك يفسدوا لهم اكل مساكن، داروا لهم la poubelle كيما نتاع رانا في الحرب، بعيد الشر. هذه poubelle وتديروها؟ ها بلاد 1.5 مليون شهيد، بلاد الغاز والبترول. اين انتم؟ اين انتم السراقين النهابين؟ انا ما نلومش على الكبار، ما نلومش على الرئيس، نلوم على المسؤولين اللي قابضين الكرسي. عار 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 عليكم. الصباح ال gaz de ville ودوكا les égouts مبوشين، يطيحوا الشياب، يطيحوا الاطفال. عيب عليكم. نقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم يا القياد، يا اللي قابضين الكراسه، يا المسؤولين، يا اللي ما عندكمش رحمه، ما عندكمش رحمة في قلوبكم. هذا كله يرجع مرض إلى الشعب البريكي والأطفال. الرائحة الفائحة، هذه الريحة كلها راها فائحة. أين أنتم؟ ها راكم راقدين؟ نوضوا. ها صبحة بحر، الله يستر، هذه ولات بحر ولا بحر. صبحة بريكة عندنا بحر، ولكن موش بحر يعني نظيف، بحر موسخ. شوفوا الريحة تقتل، أعوذ بالله. اليوفنتوس مع استمرارية المعاناة، بحيث تخصصت الثلاثات ثالث أكبر حي في جميع السلام عليكم. يا ولادي قدروا يفوتوا، ما قدروا يفوتوا، والله غير نكملها. والامر تاع هذا قال 15 يوم بداو كذا. حنا عندنا 2 mois اللي كانوا نهضروا. السلام عليكم. والله ايه ايوه ايه رانا عاوزين. جانا سيدنا رمضان لأني عبد الملك، كنا الأمهات ديالنا وكباريتنا يخرجوا يروحوا يصلوا التراويح، كيفاش يصلوا؟ ما عندنا طريق، ما عندنا تروطوار، شي جيت جاو قلعوا الشجرة، كانت ما عندناش طريق، الناس ما عندناش طريق وما عندناش تروطوار. والله ما نقدر نفوت للدار. شوف الجيران والسكان، الناس كبار 20 سنة في الفوق هادو، في ال5 سنين في الفوق هادو. صارة والله صارت بالله يا خويا، ربي يهدينا اجمعين. الناس بالسلطات المعنية بالتدخل الفوري، رانا في كارثة هنايا. رانا كنا في 96 وفي سنة 2000. غير ما نتقبل. شوف الناس راهم عايشين هادو هنا، ما كاين لا طريق لا ماء لا ضوء لا والو، لا réseau لا والو، خارج مجال التغطيه. هذو اللي قال لك السيد، قال لك ابعث لي وصور لي وري لي، انا نصور لك ونوري لك وانت دبر راسك. هذه شوف هنا لا كاين لا طريق لا ماء لا ضوء لا والو. هنايا تنتهي الحياه، هذه تنتهي الحياه، هذه هي هنا تنتهي الحياه. ها électricité، ها الضوء، شوف منين راهم رافدين الضوء. ها ما كاين لا ضوء لا طريق لا والو، لا يديك لا يردك. هاي هنا ما كاين لا كودرو لا طريق لا والو، كل شيء مهدمه. هاك شوف هاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنظن بأن هاد المشاهد راها كافية. هاد المشاهد كتبين وتفضح العمق الجزائري، اشنو كاين عندهم الداخل. هادو القنوات الإعلامية والحكومية ديالهم طوال النهار مركزين على المغرب. وقعوا فيضانات في مدينة آسفي، هذيك الفيضانات خلفوا ضحايا في الأرواح، لم يحترموا ذلك، بل بقاو كيهاجموا المغرب ويستهزئون بالبنية التحتية. وفيضانات هادو الجديدة ديال قصر كبير وديال المنطقة ديال الغرب أيضا يستهزئون بالمغرب وبالمغاربة، لكن الواقع ديالهم هو أنا كنتذكر مثل هاد المشاهد هادي، هاد المشاهد بالضبط مثل هاد المشاهد كانت عندنا حنا في المغرب في التسعينات، هنا في المناطق الشمالية في التسعينات كتلقى الكودرون ما مصايبش، كتلقى الغيس فاش كطيح الشتا كتغيس المدينة. هادشي كان عندنا في المدن ديالنا في التسعينات. أتذكر ذلك في المناطق الشمالية، كنتكلم غير على المناطق الشمالية، بعض المدن في المناطق الشمالية. أما الداخل راه كانوا الشوارع، كنتكلم على المدن الكبار. دابا عنابه راه تقارن مع بالنسبة لهم عنابه، وهران، الجزائر العاصمة، هاي هما المدن الكبار. العنابه تقارن باكادير او بمراكش بالنسبة للكثافه السكانية وما الى ذلك. تخيل معايا انك تمشي لاكادير او مراكش وتلقى مثل هاد الشوارع، مستحيل. حنا كنتكلموا على هادو اللي كيقيلوا نهار وما طال وهما كيجبدوا المغرب. حنا الا تحركت القنوات الحكومية ديالنا، تخيلوا الى القنوات الحكومية ديالنا والقنوات الرسمية ديالنا والتلفزيون الرسمي تحرك وبقى يركز عليهم، بقى يجبد لهم داكشي اللي عندهم لداخل. ثقوا بيا، اقسم بالله تتنوض لهم ثورة على النظام ديالو. هما هاد المجهود هذا كامل اللي كيديروا راه كيمشي لهم في الخوا، كيعياو ويخربقوا تقارير وما عرفت شنو، كيحاولوا انهم يسوقوا الاعلام ديالهم ودايرين واحد الميزانية ضخمة بالنسبة لوسائل التواصل الاجتماعي مقدره في الموازنة العامة ديال العام ديال الجزائر 400 مليون دولار، 400 مليار سنتيم مغربية كيخصصوها لوسائل التواصل الاجتماعي باش يجيشوا ذباب الكتروني وباش يكريو صفحات كتهاجم فيها المغرب وصفحات تشكر الجزائر. كيحاولوا انهم يلمعوا الصورة ديال الجزائر في المقابل انهم يوسخوا الصورة ديال المغرب. لكن هاد الشيء هذا كامل، هاد التضييع ديال الاموال وهاد كيصدق في الاخر خارج عليهم، ما كيصوروا والو. بحال واحد الفريق ديال كره القدم على سبيل المثال، فريق ديال كره القدم جبتيه كتخسر عليه من جيبك كرئيس، كريتي فريق كتخسر عليه من جيبك ملايير وما كيجيب لك لا القاب لا انتصارات لا والو. نفس المثال ينطبق على سخط الوالدين، كيخسروا فلوس ديال الشعب الجزائري اللي هو محروم مسكين. نتوما شفتوا كيفاش عايش الشعب الجزائري وغالقين عليه وكيديروا له برامج غير باش انهم يحاولوا يديروا له الغسل ديال الدماغ باش ما يفكرش في الخارج، يفكر فقط في الجزائر، ما يشوفش شنو وقع في الخارج، يشوف فقط شنو وقع في الجزائر باش ما يقارنش راسو بدول اخرى. فإلا ناض جزائري يقارن راسو بالمغرب ويشوف الواقع ديال المغرب مع الواقع ديال الجزائر، غتوقع ثورة في الجزائر ويطيحوا هذاك النظام. مشاهد كافيه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.